احنا ممكن نشوف سيد عبد الحفيظ مدير رياضي مدير رياضي. انا ما قلتش مدير كوره اهو. يعني هرجع حاجه بتاعت سيد بقى، يعني زي لك حاجه بتاعت حسام يبقى حاجه بتاعت سيد. حاجه بتاعت سيد. انا هقول لك والله بس برضو مش مساله ان انت راجل مثالي يعني وراجل جميل من جوه لدرجه مليار في الميه، بس انت النهارده في ناس موجوده وناس لسه ماسكه. يعني ايمن مثلا لسه ماسك دلوقتي مثلا بقاله شهر، فينفع تيجي تقول لي مثلا هتمسك مكان ايمن؟ لا انا ما اقولكش كده. انا اقول ايه؟ انا اقول ايه؟ حلوه صح. محمد يوسف ممكن يبقى مدير فني. ما محمد يوسف برضو، وعلى فكره محمد يوسف نجح مع النادي الاهلي. ما محمد يوسف خد الدوري بالظبط كده. خد 6 ماتشات. محمد يوسف مدير فني، سيد عبد الحفيظ مدير رياضي. لا محمد والله العظيم هيبقى في حاجه جامده جدا. كابتن محمد يوسف كان مدير رياضي وخدوا الدوري. خدوا الدوري. فانا بتكلم ان الفتره لسه قليله، ما تحكمش عليها بشكل كبير. اللي انا شايفه الواجب والصح من وجهه نظري، تتفق تختلف، لكن الدعم دلوقتي فات 5 ماتشات، ده عدد قليل مش كبير. فاضل لسه بتتكلم في 20 ماتش في الدور الاول وبعدين 6 ماتشات. طيب يعني مجموعه 26 ماتش يعني فاضل 21 ماتش لسه. هعيد السؤال تاني لان انتوا ما جاوبتوش عليه انتوا الاثنين. انتوا الاثنين. ليه النادي الاهلي مركز ان هو ياخد لعيبه من الزمالك؟ ده سؤال مهم جدا. لا انا مركز على لعيب كويس. هتقول لي ممكن الاختلاف جه بعد عدد من لعيبه الزمالك 3 4 اللي احنا تعاقدنا معاهم، لكن برضو احنا هنا قلنا عشان ما بنغيرش الكلام يعني، بس لان دي قناعات. لو عندي لعيب كويس قوي وممكن يفيد الفرقه بشكل حلو قوي، ايا كان هو بيلعب فين انا هاخده. بس هدي مثال غريب شويه. انت حتى لما بتيجي ترتبط شوف على المستوى الاسري، تمام، بتشوف اللي يناسبك. والله اللي هيناسبك على مستوى بيئتك وتعليمك وثقافتك ومجتمعك وعيلتك وشغلك، حد شبهك. اوكي، دي مهمه جدا. وفي ناس بتروح